بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. والصلاة والسلام عليك يا حجة الله. الصلاة والسلام عليك يا باعث الهدى. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأنبياء والمرسلين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك